والفلسطينيون بصلاة على رسول الله. ردا على قبائل آل الحنمي وعلى راسهم اللواء خالد فرج الحنمي وقبائل بيت البحري، وعلى راسهم العميد محمد حسين البحري. باسمي وباسم آل الهمداني يرد عليهم. هم قالوا في زاملهم يوم سعدك هل يا أيمن وأسعد كل من وسط البلد، يوم ذكرى واحتفلنا به تاريخ تعمد، يوم ذكرى للأبد. عشت يا مقدام يا فخر القبيلة، قالها مبروك لك مليون وزيد من رياض بن الأسد. عبر زامل قالها والله يشهد ما ذكرناها الحد، خاص لك مخصوص في ليلة فضيلة. ردينا عليهم وقلنا قال اللواء الأخضر فرح فيكم وعيد وابتسم من كل خد، مرحبا فيكم وزاملكم أنا أشهد إنه مثل المدد، والعيارات الخفيفة والثقيلة مرحبا لموطنه للأب والجد. وعادها الولد الولد الحنمي والبحري بكم قصري تشيد، ما نسيناكم أبد. مرحبا عد المسافات الطويلة، اللواء الأخضر مرحب صافح اليد، واللواء خالد ورد وصلته هو العميد جنبه محمد وجنبهم كم من أسد. السرا يوم شافهم أشعل فتيله، وانت يا أيمن تطمن وشفخ اشتد. رياض وعدنا جزر مد، سمعت ما في بدعكم والشارقي رد. من قال لكم ما حد حد، احنا لكم وانتوا لنا ما هو نشيل. وسلامتكم يا رجال.